فلوق جديد. Dale ahí, ahí, moviéndote eso pa' mí. No importa idioma ni el país, ya vámonos de aquí, que tengo algo bueno para ti. السلام عليكم ورحمة الله حبايبنا الشلاويين. طبعا صار لي هواي ما قايل حبايبنا الشلاويين. هواي ما يجي يسأل من عندكم يقولون ليش محتواكم بس فلوقات؟ احنا يوميات يعني شو نصور؟ اكيد نصور اذا طلعنا سفرة او طلعنا مكان احنا نصوره ونصور يوم على شكل يوميات، لذاك ينزل كلها vlog. بس احنا شنو حاليا جاي نشتغل، يعني نشتغل على افكار ان شاء الله، وان شاء الله نطلع لكم افكار حلوة. الشباب احنا مو انا وجعفر بالشغل هنا، بس الولد انور وزين جاي يشتغلون، جاي يصورون فلوقات، يعني ما مقصرين ان شاء الله بالتصوير، بس صبروا لنا شوية لان احنا ان شاء الله يعني صح احنا ما ننشر كل شهر بس ان شاء الله نحاول كل اسبوع ننزل فيديوين او كل اسبوع ننزل فيديو ان شاء الله تدللون. وشيء ثاني ما بقى لنا شيء تقريبا ونوصل 100,000 مشترك، حاليا احنا 77,000 مشترك، يعني يراد لنا تقريبا 23,000 ال 100,000 ناخذ درع 1000 شلاوي وشلاويه. ال security كلهم نايمين الحراس، بس انا قاعد اكو فاره هنا ورا هذا الميز، فانا شني اروح لها من هنا، عود قلت اطلعها على مود اطلعها من الباب، اروح لها من هنا تجي لي من هنا اروح لها من هنا تجي من هنا، لو تلبين انها تركض على الغرفة. ادري ما تنامين ما عندك عائلة. من وين جاي؟ من الحيج. تعال روح حميد، تعال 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 اتغدى. لا طبعا اخونا الغالي صار له هواي شهر ونص ما شايفينه. ايش حالاتي؟ اخ كنا كوري نبدا السفرة بياسر، حمض علينا قال السمس ما يكفي. يا الله خير، الدراجة ما اشتغلت. منسقين اليوم. يا لا خلنا اصورك، خلنا اصورك كاظم بشرفك. ارجع ارجع، كاميرتي حلوة والله، جايب تليفون مليون. وين خالد؟ اقعد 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 والله بمليون بمليون. اقعد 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 يلا. راح يجيب نظاره ولك والله مو. تعال اقعد اقعد يا نظاره. ولد وين حاطك؟ والله شريت ما ادري، والله ما ادري دراجة ما ادري وين، والله ما ادري. دا يا فيديو، بس خلنا نعطيك، خلنا نعطيك وضوح والله. ايش بيك؟ بس اقعد عندك شين قاعد وين قاعد؟ شوف مرافق. انت ما دام نارختها طبيعة حتى لا يصير ضوء قوي، نزل هاي، ارفع هاي، ارفع هاي، وهاي. ايه هاي هذا حال المسكين بالنعال ماله. لا لا وخر وخر زين، وخر وخر. لو اسال من 1 2 3 طروع. شو لا شلون؟ لا لا بس ما مو تحترق يا عودي. غير انا ما احكي. ايش بيهم؟ لا ما له حنا، ما له حنا، خلي هسه بس خلي يطلعون هذا التقرير ان شاء الله ما تل. لا ايش بيهم مع السمسه؟ السمسه هذا خالد. قاعدين نطبخ على حطب. هو الاحسن. هسه السفرة لمينا على 25. يخوف يا منور الاحسن. شنو؟ اذا كان هنا تدري هو ليش ينغث؟ لان يقولوا له اخوك، يعني ما يقولوا له انور صاحبك. زوين هسه انا جاي اصورك وهذا صار فوقك فطالع اسود. لا مصلى على محمد والي محمد، طلع وجهه كشف صار حمر. اخ يا ابو عميرة، فاتتك ابو عميرة. كذابين والله. ما راح ما اقدر شغلة هذا السبع تنحسب. والله كذاب. والله غدي. كذاب. اذا صار شنو؟ اذا شنو يصير؟ شغل. شنو هي الشغلة؟ شنو هي الشغلة؟ تعيين. عقود. ترى على اليوتيوب راح تنشر. عادي. هذا. توكل على الله. حبيبي. غدي روح غدي. ولك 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 ولك. يلا يلا كاظم صوره كاظم. اي حبيبي. امجد يلا يلا امجد. طلعوا يلا شا. يلا يا احمد فت بس احمد. بس واخر راسك هيك. حميد. احمد والله تطلع بس شو راسك هيك. امجد شو القضية بعد؟ تعال تعال ياسر تعال. طرقاع شوف كتافه راح نص بالزور راح. تعال يا سوق. يلا يلا. لا ها هسه اطلع يلا اطلع. فريتي شوية فريتي. فريتي. غير فيديو. غير فيديو صار الساعة ما غير. اخ 5 عمار. ابو زون شنو سالفة السجاير؟ هاي السجاير شو انت شمرتي؟ اباك شو اشكال؟ شو كذا من صارت شمر السجاير. هاي الشركة خطيه واقفين يمنا. ايه. تعدينا انا وياسر شو اثنين عاطلين. ايه. قلت له عندنا سفره ايش تطونا للسفره؟ ماكو سيارات. شو سوى؟ مثلك ايده بهاي مالت السجاير. من مداها وطلعها لنا قلت هاي ايش قد فاشلة، عرفتها ما تنجح. يعني اعلان عبالهم عندك محل دعاية. اعلان زربه هاي الشركة ما تنجح لو ياهل يجي. FM بعد 10 سنوات اذا قريتوا بعد سجاير FM كلش. هاي عودك شنو العينتين نطوا سجاير قالوا لنا سوينا اعلان. زرب بالاعلان. هاك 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 يا حميد. سكينة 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 وين السكينة؟ سكين سكين. ما تلقى عليك الجقاره كاظم. اي بالعباس ما تلقى عليك. والله. وانا شلون وياي الجقاره انا؟ انت؟ انت غير انت مخترعها. والله؟ حلوة. والله؟ مو ابوك يشوف الفيديوهات امك يشوف. شو مسوي؟ والله الجقاره عليك. يلا باكر اقول لك. باكر اقول لك. طرشي طرشي. سكينة. طرشي. سكينة وين خلاها؟ والله بايخ. صفحة بس جاي تصور. نسيت اما ارفعها. اما رب جاي يشوف. الله يساعد عمار عليك. والله الله يساعد عمار عليك، تتذكر عمار من كان يصور وانت الساعة عمار اقطعها. الله طبعا فاجأنا ابو الزون بشغله وهي خرب يومك. هاي واطيك ابو الزون؟ لا على يومك. والله خلقت. انا محمد بس اسمع على بالنا مالت ابو الزون هاي. انا محمد بشده والله بشده. لا صبعك خالد يطيح بالطرشي وعبالنا طرش. شوف شوف بس لا ترفع على وجه خالد لان بعد ما حد يشتيها. هاي مبين مرتجع مع المرتة عدل. ايه ذاك يوم صارت من عاد. لا لا ايش قصدك؟ وين وين؟ لا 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 بخد الاحمر كان مين بورا اسمها مرتيج، هذا مرتيج. لا ما قلنا مرتيج. ام جواد؟ هم ام جواد ما عندي. بعد انتم تخيلوها ام جواد، يعني هاي شو تسوي؟ اقل شيء عندها راجدي. ترى انت لا ما عليك على احمد. انت مليت منك. احمد والله ما لك علاقة اصلا، فخر واحد قلت له مرته. والله انا اتمنى. قل له خلنا نعرس اخذتك عادي. اطب وخد تشمر عليه، ايش تشمر؟ خشبه حديده مو جزر بصل. والله امرعدين هذه الاحزام. مال شو اسمه كرفس؟ فجل؟ فجل؟ شوف الضحكة. اول ما اضحك. شنو ما طق راجدي هذا؟ خربوا الاحتراف. بس انتم غلطتوا وشلتوهم من وقت. الله اللهم صل على محمد وال محمد. شنو هوش بس خضرة. صب الشاي صب. لو تكبرها احسن. ماشي. استغفر الله. هاي ما كبرتوها. والله قلت لهم مع احترامات الباقي الجوعيه خلي يفتحوا لهم انشائيه. لا واحد ياخذ راحته. انا وكاظم عشان اسقطها انا اخلص. هم النوم. عليك منا ومنا. لا على اخوي العلاء. طيب لا خلي السمكة المتوفي. لا حلو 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 جواد. وينها؟ هاي ملفات فلافل. راي. استغفر الله ولاك شنو هالحكي؟ انا ما حكيت. طلعتكم. والله تسوق. كلو كلو والله تعبنا هذا الزلمة. الله يا الله يا الله يا الله. ليمون ليمون يا علاء. طار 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 طار. حسن ايش بيه؟ طاب عصب يا خلينا ناخذ لنا صوره. انا ما تطلع، لا تطلع والله ما خلك والله. يلا هو جميل بعد ما صار. يا ابوي وقف يا شوف طول جوا بعد. حبيبي يا اخي.